عفوا، تاخذوا يلي بالشنطه، بس بشرط تعملوا معي challenge. Yes. متأكدين؟ Yes. بس في شرط، رح اجيب لكم drink اسمه باشا، كل حدا بيحزر شو الطعمه بياخذ يلي بقلب الشنطة، okay؟ بلش وقت التحدي. شو؟ شو بعد؟ شو بعد؟ يلا ما في وقت، واحد. شو؟ مانجو؟ اطيب طعمه. اناناس، الفريز. فريز؟ فريز؟ Blueberry and orange. Orange؟ Okay، الطعمه الغريبة اللي كلها فيها power وفيتامين بقلبها. ليمون. شو كمان؟ Lemon and lime. قربتي، صرت تقريه في بقلبه شوك. I know it but I don't know the name. طيب شو لونه؟ Green. Okay، خليها معك فيك. ها؟ يا ويلي شو طيبة. Okay، وبعد في شيء بقلبها؟ Strawberry. شو؟ Passion fruit. No, actually peach. وبنفس Cherry. لا، هيدي الطعمات ما في منها الا عند مين؟ عند باشا. تمام. شمام؟ تتأكد. فيك تتاكد. تمام. شمام؟ Okay، في كثير طيب. مانجو. مانجو؟ نفتح الشنطة ونشوف شو ربحت معنا أول وحدة. ربحتي معنا هيدي تقدمة من عند باشا لإلك. وهيدي watch هواوي تقدمة من عند باشا. آخر اثنين. أنت بتحب ال football؟ كثير. مع مين؟ برشلونة. أنت مع برشلونة؟ جواكر application، بتعرفها لجواكر؟ تقدم لك طابة original كرمال الفيفا cadeau لإلك. Okay؟ AirPod original، هيدي كمان تقدمه من عند جواكر. وين الزقفه؟ حبيتوا باشا؟ بدنا نقول لهم هلا thank you ل application جواكر و thank you لباشا على هالكادوات الحلوين، واكيد ما تنسوا تعملوا follow لحتى ربحكم.